احنا عالي غدرنا تربات ريف مشيد في البوادي قصرنا نحن نسوق شوارد النمة وين ما درنا ونحن الغافي بطيعنا وتمشي أمرنا مشاهد مراء البادية داخل وخارج الوطن الحبيب رمضان كريم عليكم وتصوموا وتفطروا على خير وينعاد علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. حلقة جديدة من أمراء البادية في حضرة أخوان أمراء بادية بحق وحقيقة. حبابك الشيخ الحسن. حبابك محمد طيب. رمضان كريم، تصوم وتفطر على خير المشاهد الكريم. حبابك حباب أمراء البادية. حبابك محمد البلولة، حبابك في أمراء البادية. مرحب بك والله، التحية ليك والتحية لأمراء البادية ومشاهدي برنامج أمراء البادية. تصوموا وتفطروا على خير، رمضان كريم عليكم. حباب شيخ القصيدة الديمة طاي الباع، حباب من خلق سمح وجميل طباعه، جليس الماح مع النسا متلب الراع وخفته وقاله زي نفسه العزيز وضراعه. شر أبشر حبابك. حبابك قدري ما حلت كواكب نجمك، حبابك بنحترمه قريب وعدونا يسحل رجمك. كان عجباك رقبتك والعرش كول حجمك، بنوعيك جبيل لجبيل قبل ما نحجمك. أبشر والله، فينا طبيعة كان رافقتنا بنفخربك بالحيل، نعزك عزة لله وبنتأثر بك. كان لاوست في الحارة وبديت تدربك، نزلك زلة الكلبة ونفارق دربك. أي والله، نحن الطامة والنووي دمار الشامل. أبشر، والبدينا نص في الحارة ياخد كامل كامل، نحن تقاتنا بتلم الضعيف والهامل، ونحن وطننا والعرض فيه ما بينجامل. أبشر والله، التاريخ بيسجل ونحن من فراسه، والبنعوس كالضاول بيقول لك عاسو، نحن وطننا ابليس فيه نقطع راسه، والداير له شبرين منا نقنع ناسه. تبشر والله، انت وطننا نارك في القلوب واللاع بالحيل، عهدنا معاك ظهور عيسى وقيام الساعه. الله يعهد العادانه والمغشوش والبداعه، يعرف نحن مما قمنا فينا غناعه. الله يفينا غناعه، مما تشوف علمنا زول وتلمح طيرنا. ابعد غادي قبال ما يجرفك سيرنا سيرنا، نحن وطننا شرق وغروب نوفر خيرنا، ويمين سوداني تبقى جواز سفر للغيرنا. يا سلام، نحن الذكرى جات حرستنا من ولدونا، وساعات قسم والخوف نحن ما ادونا. نحن جبال مغزغزه واسعلوا الحدونا، ونحن الانجليز خافوا وضحت عدونا. يا سلام، نحن نحن الذكرى هينا وهيبتها تواقعنا، وفي المال اكشن اللي بتحضروا عرض واقعنا. ما تمثل مفتح شان تجي توقعنا، جن الجن دور الموت ويا بصقعنا. يا سلام، تعال اسمعني قبل تفوت اقول لك حاجه. آي، ما بينزحك ان تطوى الارض سجاجه. نجرتك بالشرايين عازه ونلبسها تاجه، دلميت نحن وتكسر عدونا الزجاجه. يا سلام، نحن كرمنا مو ونسى وعصير في قزازه. اي والله، بخيلنا مراحوا الا تحجزوا منه حجازي. جزورنا عريقها العزه واصلنا حجازي، من عادانا ملك الموت نجيب انجازي. يا السامع بعبر التكنولوجيا حديثنا، ابليس اللعين بالريس ونحنا ما بريسنا، نحن نقومنا للحاره ومرقنا دسيسنا، حتى الانجليز عارفين طايل ميسنا. بالحيل، مهما الكاينه تكبر ولا ناس يقلوا تنهد القواعد، والجبل في محله. الله يفهم حاله، نحن الجونا للشين ولا شرب ينزلوا، والبنجيبه نحن لغيرنا ما بتسهلوا. نحن الفينا مما قمنا ابيض شاشنا، يتقطع شرار عكازنا خلي كلاشنا. نحن نبيعنا من شارينا مضمون كاشنا، نحن صمام ومن جبل المضحة هشاشنا، نحن صمام من جبل المضحة هشاشنا. شير قوي حباب عز بقدلن بالعصاري بيتاتي، حبابك رجول سابتي يوم فج الكمين ما بخاتي. تبشر، دين ما بغرهم نظمي وهجيج ومفاتن، ولا انظل من نفوس بالغبين وباتي. تبشر والله، ما تحكم على الإنسان قبل ما تعرفه. بالحيل، والأخ من عيونه بحدد لك ظرفه. الحر عمره كله بيسكرك بكرفه، والمحروس عشان يثبر بيسهل غرفه. أيوة والله، الأخوان منابعني لموجهم ضارب، والتمثيل بدخل في شكوك ومعارب. الأيام بتوريك بنخوة الكارب، والريشات تفرم في الأخر ما بحارب. الله بحارب، الأخوان جبيرة والاستغام علاج، مقانع برضو ملكات لزمان هنو تاج.
اليوم الكتم دخان لهيب وعجاج، هم رفاقة ويضا وهم رفاقة العاج، الأخوان تماسك ولحظة بيبقوا يدينك. أيوة الحين قام مهلة يا على القرب ما بتهينك. أيوة الذكروك بالإحسان بيحفظوا شينك، هم في الحر بيقولك ويبال في عينك. أيوة والله برغم تقلب الأزمان بقالنا جنية، لكن برضو بيننا الخوة رابطة قوية، رابطة قوية. تكفي لغتنا باستدراك بالعامية، عند إخوان نفوسهم بالغناعة غنية. أيوة والله أخواني الكبار أحجام وكسر ومض بيناتهم صروح القوة ما بتنهدى نهاية. جيتن عشير ملوك حنان مود علة عدوهن الفيح حلقة تتعدى. يا سلام أخو الأخوان أكيد بتعرفوا مين ودعينه وتداول في سلوك القوة بينك وبينه. انقفل مساحة القوة أبقى يمينه وإن تراخى حزراك وتطلع شيء. أيوة والله ما تقول ذاك ما بتخاوى، وما تقول ذاك واتفرسان وما بتقاوى. بنعرف الرجال وقت الكتوف تساوى، فرع النخلة فيه الجاو فيه النقاوة. أيوة والله أضع للناس مكانة عشان يعرفوا مكانك، وما بتكلفك حاجة حفظت لسانك. بين أهلك بتكبر باحترام عربانك، وبلمع اسم قبيلتك باحترام أخوانك. أيوة والله وبلمع اسم قبيلتك باحترام أخوانك. الله يديك العافية ود البلولة. يا شيخ حسن أنا داير أقول لك ما وصفوك بقولة فلان رزيل، ولا شافوك في بيوت السفاهة نزيلة، عنقك باهي خلقة مزينة هوتيلة وعالية ضغيمة زي ما الباوق عالي نخيل. سمحة والله. طيب حس بالشوق وحس باللحفة، لا منا غيب وردت كريدة ما ريت شهوة، لا منا شيب. أقول لك سمحة يا زول صيدة إتماك طيب يا خورية أول نسخة زحل الطيب. أيانا زحل عيناك تضرب من بعيد في تفاعي منك ومن غرامك، يلا تاني نفاعي. أي والله أقول لك سمحة يا زول صيدة إتماك واعي يا خورية وصفة كيف وياك ما في داعي. لا ما في داعي زحل صابرين على ما قلنا ظلم ويل، أقتل ساهي أو عاك رحمة زي ناس ديل. أقول لك سمحة يا زول صيدة بالحيل، هاف رقيق وصدرها موج ردفها خيل. سلام مزاجك كان معكر بزحل وعلاجه، نظرت عدله زي ما البن بعدله مزاجه. الله نظرت بعدله. اقول لك سمحه يا زول صيده ابسط حاجه، عيونها قلوت ونظرتها للقلوب ضحاجه. خدك وجهه الحرق الرشيدي وعاطف، زحل بنقدم الانشاء وربنا لاطف. هي. سؤال من غير مغنم بالحزار عواطف، شايل الصفره منه ولا مني خاطف. يا سلام اشهتني نوم العين قدر ما هجعته، ضقت الويل وراها ويامي توجعته. أقول لك صيدة يا زول لما اتفاجعت جنسها واسم أبوها، ذكرته كان راجعته. أي أيوة والله أهلك كلهم فرسان عرب ما بيطغوا، واسمك فيه لزة فريدة حين نضغوا. أقول حرفين فيه وزوق مزاخنا مضغوا، حبال صبرية نتف قدر ما لدقوا. عيال بتلص في لؤلؤة والمجمر يدرك، المالية عندك تافهة ما بتغرك. ما بتغرك قناعتك والتزامك واحدة ما بتضرك، عندك ناصية في قلبي وقف ما يترك. ليك جبين كمتام سبعتين في مريكتو، وليك مجنون بسجد للصباح في بريكتو، غرامك سنة العشاق وصعبة تركتو، اسمك جاوز معه البرير في شركتو. الله يسلمك يا ديفت السلولهم بالعريج دافرهن، أمك ذات شكلها جاية من طافرهن، بنيازي وسماحين بغناة كافرهن دخلتيهن نازح حوله في ظافرهن، قدر ما يلبس الموضة ويحاول أن وصلهن كوكب صناعي، وانت كوكب اصلي. اي روحنا اظن في جسدين ولا منفصل، فكري سهبي تعرف يا اخي ما تتصل. يا سلام سماح الديل وغارة اوروبا والاتراك، سمحات صاح مؤكد، وانت لا لا براك، اليد فدعة والفم ودعة، والساق التشين والراق دي اخ حورية ولا ملايكة، لو ما شراك دي اخ حورية ولا ملايكة لو ما شراك. انا وياك من الليلة تيمان برق ليكي بشاشة والنم المخبب ومرق، شخصك وشخصي من هاللحظة ما بيفترقوا، قد لي أقد لي وخلي الناس ودي الجضيع الحرق. تبشر والله قاطع أخباره من زمن طويل، ما تنفى جارح كبدي بين الجاه ورمش ومكفى، قفاه الليل من نقب الملام بالعف، شقك خد صاق ليل الشمال النف. أنا من فارقتها الشتلة المقال دي جرفه، والنوم طار لي والروح ذاته ماني عارفه. زمان العشت أسنك جواهر الضف، عايش جدت والروح عندك تتوفى، أشرع عوام ولا الليل الدموع زارفة، وحان البين مما فت مك شايفة.
كل عزم هريرك وكيت خلف وخلر نحن فوق نار الفراق نتدفى يا سيد الديار طوعتك والفة حروفا ما بتجيد وصفك بقيد عايفة لهجك وجرعة الفشق وجاي مصفى واتعب عليك قلب المجرح خفة يا سلام وتارك عليه سلك العذاب عازفة نتائج فحصنا طلعت هواك سارفة يا الخدق بريق للجهاز كاشفة وخواطر ريدنا طيف أقول له ما تكسفة يا سلام قريبي منازله لكن السنين ما تجيبه بعيدا قافل الدرب العلي راتيبه المطنة تحت غلام قبيل تعذيب وعازر وعازر النفس اللوت ما تسيبه عازر وعازر النفس اللوت ما تسيبه بين الفاطرين برق العيش المدقارن وراهن كله انت رب اللي سود وكبارن حليل زمن التلاقي والجلوس في ديارن وطال الشوق على لك لم طلع من شارن يا سلام والله يطال الناس بالصدف بتلاقي شخص أحبابه أنا بالصدف واقف للديار في بابه كلمات العليزة من الملاك مسابة لا حرفت تعبير لا نظم لا كتاب لي مع الديار أيام وقصة بجنن وليني حال بعد ما فتهم بتحنن عاد الليل وعاد طيف دمعة البيت ونن وعاد اللي ساجعات الفروع الغنى وعاد اللي ساجعات الفروع الغنى يا أخو الله تسلم وذكرتني بأبياتك ديل التحية من خلال مرأة البادية لأخونا محمد الطيب التوم الرحمة ورسل لي رضاعياتك قبل يمكن قبل يوم يومين وبيسأل منك يقول لي يا أخي الزول ده وين بلده وكيف أخباره التحية ليه هو التحية لكل الأخوان يا أخي العزاز وقوالي التحية لكل الناس اللي بيشاهدوا ومرأة البادية داخل وخارج الوطن ويا شيخ نديك مراحل ما وروك ما ورونا والله بريدك أشد من والديك وما وروك عشان تنزل لمخديك ما وروك سعادتي وحزني بين يديك وما وروك ببيع الكون عشان عينيك ما وروك كل ما صلي بدعي لك ما وروك وما وروك بنفغ لي ولي والديك ما وروك بالإحساس بعرف البيك وما وروك كل ما لدي أصبح لك ما وروك بسجد ليلي ليل بواح وما وروك قلبي نين وصايب أجراح ما وروك كيد يا نرجس الفواح إلا عرفي منها الساعة بريدك صاح ما وروك بريدك أشد من والديك وما وروك عشان تنزل لمخديك ما وروك سعادتي وحزني بين يديك وما وروك ببيع الكون عشان عينيك ما وروك كل ما صلي بدعي ليك وما وروك بنفق لي ولوالديك ما وروك بالإحساس بعرف البيك وما وروك كل ما لدي أصبح ليك ما وروك بسجد ليلي للبواح وما وروك قلبي نين وصايب أجراح ما وروك كيد يا نرجس الفواح إلا عرفي منها الساع بريدك صاح ما وروك بريدك قدري ما تخيلت وما وروك كيف امسيت وكيف قيلت ما وروك يا العسل النقي وسيلت وما وروك فوقك الغدر شيلت ما وروك للحالة العليا ضامرة وما وروك بريدك ونفسي بيك مغامرة ما وروك لدى الحساد بخرب العامرة إلا عرف في ريتك فيني ناهية وآمرة ما وروك يا الكاس للضلع مزالفة ما وروك بريدك ونفسي غيرك حالفة ما وروك للعشاق صبحنا السالفة وما وروك عشان البين تصبح تالفة ما وروك ولا بوروكي إلا عرفي لا برتاح مصنقر لا بغمي الطرفي ليش يا زهي عارفي البي ما بتعترفي حين الطير برش طير حنك الفي ظرفي ما وروكي عاشق القلب كله مهرد كشمك ولمحة الشال السحاب البرد خدك تبرصع عافي من صوار دم مورد ونهدك شايل الكارينة كدي كدي والزرد ما وروك يا الجابك موحد ربك شايلك ومكتفي بك وفي البلد بفخر بك قلبي تضل اثنين من سنينك وضربك بعد الضاق وما تحني له منع كربك ما وروك يا شاع صدرك اتحينتي ريت في الخيل وغامتك بانا وتلينتي مشاعرك ميتة لك محتاجة لا تدينتي تايبة وجبتي مصلاية فكيد دينتي ما وروك يا زحولة سعادة عمري لحظات والحزن لا حولة ركزي في حروفي في الغوافي وقولة هذه الفرقة ممكن يا أخي تضيع زولة الله يمكن ما وروك يا زحولة بطل عملي ومن الفين بفتش ليلي ماك يا عملي كان بالسهلة شوفتي ولا كان محتملي ما أنا كان حارس الشارع تحرس الهملي الله يتحرس الهملي ما وروك وما عارفاني انت تراكي ما تمنيت عيش لحظات براي وبراكي أي قال ليكي بنساك ما صلح ضراكي بصلي مصر وأول ركعتين بطراكي بصلي مصر وأول ركعتين بطراكي بشر الخير محمد رابح التوم بيقول يا شوفتك بتمرض
وتبقى طب ويداوي جفالا صعب جدا قدر ما يمشي. انا المازين طرفك ولونك القمحاوي وفاطرك فر قبلي وبطن قبل الحالي. الليل كله انا بقرا وبعيد في رسائل الجرح بدفق الدم وانت نايم انا قايلك ماك عرفاني في علاقة الضماير شايلك شايفك زهرة في بستان وحاضنة خمايلي 8 سنين بحبك مو 8 شهور وبشتاق لك 80 مرة في اليوم والقلب مسرور رسالة قصيرة يا الغالي في صباح النور وحاط اسم الله في جواي ممثل دور صوتك جوا بعزف في وتر حساس خدودك لؤلؤة سنك بياض الماس للأشياء تطول وعرض ما بنقاس أنا ونجم الصباح نتلاقى راس براس 3 أيام و4 عندكم عادية وأنا في الساعة وأشتاق للقراب تلمية طولت المسافة وجد عصرت علي شوقي باقي شغلي وفكرتي المهنية بعد ما ملكت قلبي معاك ويمك سايرة حافظي عليه وما تكسي وتغني بجايرة عيونك وابتسامتك والخدود الناير عمل انطعنا في شق الشمال متغايرة الليل عاودنا بالذكرى وجروح تتفتك فاقدك كالطبيعة جمال وما هو ملتك كان مصنع حوشنا اللي جابني ليك وردتك مقصر شعري في حسنك قدر ما زدتك جسمك طازي حجمك انسيابي ولونك اللي يظلم سواد الليل مواقب عيونك البرق اللي يجي في السارة لما يستونك قدر ما بالغ التعبير بقصر دونك ساقك والعيون والهافة حلوة خدودك سافتة جميلة بس هاك كان بأسلوبك كل ما دعيني يا تبتسم زايد شوقك وراك الكم مظلم يا الخفيت شروقك واقسم بالليالي اللي فيه نتهنينا نصدوا السواجع الليل زرفنا بكينا النظرات تبتر في سيوف وسنين عيل من قن لا في نصلم وجاينا وكان عاشق القمر بصبر ليالي كسوفه فاقد المنة ليه سنين بقيت ما بشوفه فاقد الفوق وقطرات الندل في جروف عاشق وفي حشاي تبتر تبتر غريق السيوف عاشق وفي حشاي تبتر غريق السيوف ودرابح بيقول لنا شاكيك مع انك مرصع النجوم كاكي النجوم كاكي يا الفرع صبيتك منتكب تاكي حرام تبخل شمارك وترفيه وتباكي حرام داير تقول شنو؟ داير اقول يوم العيد واول يوم خميس عاد عدم الشبكه والحات فربيك العلني قبل تجيني حاله شوق قضب تفعلني اللهم فارس احلام زحل تجعلني ان شاء الله نفس الصادقة يوم لا كذبت لا غشت حزينة وضايقة لدغانة الدبايب والوشت أي. قلوبنا الصخرة من شدة فراقك هشت تحل الونس والقى الشبكة تي طشت الله يطش يوت الخدمة عندي ومية مية نشاطة عشان الديس نازل غلب المشاطة ألف القوز واطلع شان لماك واطناط تيخ الطين واسمع علو وتبقى بلاطة يا عوي ما لقيت شبكة رغم انه الرصيد وفرته لقيت الشوق بعشري قدري ما دفرته قلبي شال غرامك كل ما حفرته أرحم يا أخي الشيخ وتحسن كفرته ما لقيت شبكة والنار هاتفجي تكملها لقيت أشواق مردة صدري ما تحملها لقيت في اللغة أسرح مدة وتأملها كيف الزول يزيد اللي عنده كان هملها الله يعود رد فيك مهرة في العركة بعرة حايش خدك والبيجيب والجيب زيت مو رايش أكيد يا الجوز غنابلك في المكاتل نايش بشتاق ليك شوق ما يوم طول ما أنا عايش خدك ورد وساق موج البحر هيفلو هيفلو حالي وحالة الماشي النهار صيفلو الله يتعب كلام موثوق مؤكد أصله ما زيفلو اسمك كان سمعت أنا سايب أتكيفلو حالة الليلة أسوأ من نمس بكثير الله يتعب مهدد من جنونك وربطة الجنزير بريدك ما بتكفي وما وجد تعبير قسم بالله ضلوعيمك السرات تكسير مهدد لاني قاتل ولا ارتكبت جريمة ماسور جوز عيونها لبستني صريمة علي الواسعة ضاقت ومسخت لي حريمة والقلب يتحرف يدها وترغيمة يا الله مسور جيش هو الدعم السريع والطيرة لا حبيت ولا فكرت عاين غيرة كان حنتني شكرا والفكرة ترخيرة والحب من حرام دنا راضي بيه كفيرة الحب سر وصاح والزول براشي سعيته بشير ليمون لما داير يبيع حفليته بنت العمر كابي تشوف وشيها وليته مهر رحمانه بس مولاي كفيل برعيته
بشير وأمونة بينهم ريدة حاجة غريبة خسرت في النهاية ما عرف تضريبة. مكسور قلبه يبكي وفارق الترطيبة في الباقيلي إلا يشوف قلب تركيبة. وزارة الصحة الهنا والهناك والمصري علاج كورونري زحولة لكن حصري. الحمى مسهيريج والصداع العصري أعبد وصاح وإن الله قريب النصري. الليل ثانية ودقايق وساعة لا نوم جانه لا فارقتني وجاعة. زحل في قلب شايلك شيلي مني قناعة مهما طال غيابي الفرقت. جماعة مهما طال غيابي الفرقت. ليك التحية الشيخ حسن والتحية ليك متابع مرة البادية وود البلولة. سمعنا شيء جديد. ديارك موطن العشاق وعينيك نيل. طبايعك درسوه فيالنا جيل عن جيل. يا العاشق ما بهدل بالسنين بهدل حروفنا ما تمن حسن يبقت في فتيل. العين يا المدع اجى عينك والعين حرفك اللادنا ومفدى عدينك. ديك كم عام بياكل في دواخل سنينك وعين خط السياج الفرق بيني وبينك. طبايع الريف وايضا في الحضر حضريه وعندك لون بيطلق عقده نفسيه. عندك قامه مدبوره ومفدى عنيه وعندنا جرحه قعدت في القلب ابديه. كان بحسب جروحي في فراقك نيه اكثر من حروف نماتي بيه الغزليه. مشبع بالسماح لا من بقيت سريه ومنك حسره شبعان انت يا البدويه. ديارك وذكريات اول الايام الفاتت حتى سواجح البدقوقي حنت وماتت. حليل زمن التلاقي مع زمن بتغاتت حانه كثيفه من بعد الجروح ما شاتت. يا ليل اهدى يا عين بطل الدفاق ويا زمن اصله ما بتجمع دوام فراق. سنين بالليل معاجر الفراق الشاق العين دامعه والروح جايه في الطقاق. عشت ليالي ما ظن الايام بدعيته ناسي غرامي وانا عندي الديار ما نسيته. الحب قسمه واقدار الفراق ما بيته لكن الروح دايما بحسه بسيطه. ايدك فدعه عودك سيسبان الساحل ديسك عمه خصرك يا الموحله ناحل. ساق المتبر والطريف الكاحل كمال جبين صفارك يا السحاب والراحل. شنو الممكن يداول لما السنين يا راسي سنين جايره ومزاغ لما الجروح القاسي. وحاد زمن عشقت ايامه ليل واماسي ما نسيت لحظه لحظات الفرح يا ناسي. اموت بالبيه لكن ما ببوح بمغرك حتى كان مليت الدنيا ضحك وكورك. عهدك يا المثل برق الظلمات فرك عيش مجروح واموت حافظ مكانتك وسرك. شنو ممكن يداولهم السنين يا راسي سنين جايره ومزاغ لهم الجروح القاسي. وحاز زمن عشقت ايام وليل واماسي ما نسيت مره لحظات الفرح يا ناس ما نسيت مره لحظات الفرح. مشاهدينا يا ناس حبايبنا البعاد وقراب معايا احفاد رجالا ظنهم ماخر ليلة زياد مكانه ومفخره وانساب ويات اللي بقى فيهم دخلوا ارباب. الشيخ حسن ختامك شنو؟ ختامي الجخ والقهاوي وقرقرات السوق. ما بجيب الرفيق صدقني يا مخلوق. عاد بالحيل عندي وداير اسوي يكذب الخازوق يوم الواجب ولا بحلق عليك لابتوب. نعيم الدنيا بي ما فيه درر وجواهر. ما فيه دم بقيت يوم الفزع ماك ظاهر. اي والله تجخ فوق الجماعه وبحديثك باهر تافه وما بتعرف الواجب وماك طاهر. ما تكسرك ظروفك ديل بفتش ورجمك. رفاقه الحاره قبال حارتك بتهجمك. اقبل قسمتك وخط البغيب نجمك ما تغشك مصيبتك ما بتزيد فوق حجمك. ما يغشك قماش ولا سو بكاسي. ظروفك عنده هين وظروف قاسي. ما تربط وجودك بوجودهم اساسي. الغني والفقير عند الخلقنا سواسي سواسي والله. تبرر لرفاقتك وتحتذر وتدافع. عيل في الحر بيطلع لك كبيرهم شافع. تقوم بالواجب وان جاك القدر مكرافع. براك مستور اخير لك من رفيق منافع. الله يا خير. الموقف يفتش الا يعرف راجل. والما احتاج لك اسمع كلمه ما بتحتاج له. بالحيل كثير البدر واثق من رفيق وساج خذلان الرفيق قطع كبدنا وناجله. الغالين عليك صاح من عتابهم خايف. واجبك عندهم شي بسيط وموضوع حايف. وحتى اللي هو عمر في المكرمة طايف. ما في رفيق عليه الرك حسب ما أنا شايف. عند الفارغة فارغة مستفين ستيف.
فوق مواجبتك بتمرمر ولطيف. رفعت الحارة ما زي دي بقول لي كيف بيخافوا اللوم وبيجروا عليك بيتموا كيف بالحياة ما يغشك قماشهم ولا وافر خيرهم رفاقة فارغة فتش لك رفاقة غيرهم رفاقة الصحبة والصفلة كومش فوق سيرهم بيجوك في الحارة أسرع من رسائل شيرهم الحين المالح بهيج ما بعكر النبواخر وعرق الخوة أصبح حش والسوس ناخره قبيلة شايف وزولك كل المواقف وداخر ود حدوا معاك سيولتك وقت بيديك آخره أخوان فارغة واتقي منهم دجال والأيام مواقف والقلم سجال سجال والله بتسمع عنهم في السوق يسودوا رجال عيل في الحر يا كافي المحن عجال قوم بواجبك ارجل خلهم واجبنا أن احنا المولى منك وبالصبر ناجبنا اي والله افعل لي رقبتك واستمع بعجبنا ما تخزن رفيقك يلقبوك بالجبنه ما تضحك لك الدنيا ونعيمها يسرك بتبكيك وفي نفس الوقت بتسرك الحيل ما تاكل حلاوه الغير خير لك مرك اللي بيجره للخير لخلافه بجرك الدنيا ونعيمها ومال ابوك وشانه لا بغر غريني ولا بغني عشانه اوعى تخون رفيقك اوعى من غششان وخذلان الرفيق بنزيم صعب رهشان وخذلان الرفيق بنزيم صعب رهشان زعلان شديد والله في ناس والله كلامك ده كلام زول مليان مليت فتيل بالضبط كذا يا اخي ليك التحيه والتقدير احنا سعيدين سعيدين اي ما سعاده في وجود حلقه ضم ود البلوله والشيخ الحسن الله يعزك ختام ود البلوله رباعيتين كذي في الفخر وفي الاخوانيات انا ختم عليك تربات الحريم لا بدورنا ولا من دوره ودو الصحراء عارفنا من غز نسوره اندرنا الشين وكل ما زول درج حدمور وحلف جبل الحرازة سان روك صنقور أبشر بالخير تبشر حواسي الخمسة تشتكي من جفاك ما طابت واللوم تاكل فوق غدري وظنون الخابت كامك عارف يا منك قلوبنا انتابت اسألي مني هالليل والنجوم الغابت داير ليمو شان عارف العمر مو دايم صح بدني عليل من كل اللزايز صايم أنا مهووس بمدرع خبيرتي وقايم همو طاريني متوسد مسيرته ونايم حرام ختامك يا شيخ حزب الشوق ايه حزب اللحفة لا من غير وحزب الشوق وحزب عضاي ولا بتتحمل أقنع من أبوك وجي أمها وأتأمل أقول لك سمحة يا زول صيدة غير تجمل زحل الطيب اسمها واسم أبوها مكمل شيخ عبد الله عندك عندي ألف خروف لا تفرقنا قسوة ولا سنين لا ظروف أقول لك سمحة يا زول إنت ما بتشوف زحل الطيب أصلها للجميع معروف سعادة الدنيا في خدك بنين وجواهر أهلك عزهم ما هندموا للمظاهر اعمل ليك بحج وصلوا الكل طاهر زحل حجاها بقت الاكسجين الظاهر زحل حجاها بقت الاكسجين الظاهر حكيم اطراي وتزعل منها ترضيك تغيب النوم يسمك في الحبل وديك اقول لك سمحه يا اخا عزو الله هديك زحل في الارض وابعد من زحل هاديك زحل في الارض وابعد من زحل هاديك يا سلام زحل هل تدري ليك كم يوم تواصل قاطع لا بيجيك رسائلي ولا بتجيك مقاطع أقول لك سمحة يا أخي عزو يا أخ ما تقاطع زحل في الأرض لكن برضو كوكب ساطع الله برضو كوكب ساطع أصلك واحدة في الكون لا شبه لا شقيقة أي أقول لك سمحة ركز في السطر ذا دقيقة دقيقة تابرة ساق وباهية جيد وهافة رقيقة صافية نية طلق وذكرت حقيقة يا سلام فاطرك فرت البرق اللي بيجيب ساري أي أنت الأصل والبنوت معاك دياري أي معاهدك لا قيام الساعة لو ما كداري أكتب فيك وتقري إن شاء الله حسنات جاري اسمك فوق ظهر قلب مليت جراح اي زحل اسباب سعاده الدنيا والافراح تغزل في غزل فيه اجر ملقب بيك والشيخ وحسن زيت راح بغير اسمي لي من زحل وارتاح غير اسمك والله ابوك معروف ابوك معروف ومعروف واجبه ما بتفوت نهاية تغيب الكون بيمسخ عندي بيب النوت كويس وحات نجز النوم من مياه وحوته لو حصل لا قدر الله قبرك اصلاب وفوته القات والسجائر اللي العقل سطال لا ردين لطرف لا بيستكين لي بال أي. يا زاولتي من الحايم والخطال الشتهب والشوق زاد والليل طال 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 الشوق
وانقطع التواصل فتره. نويت في قلبي ليه بلد المهذبه خطره. أيه. قال خليت دمع العين صبيب النتره شت هبه في ثلاث الوحايح كتره. زحل زحل النيه لسه على البلد ما هفت. ولا فكرت في الشيخ ضمعت ولا صفت. ما فكرت. اسالي كل عاقل والعقول مخفت هسين قالوا زحل الكوكب انا بتلفت. ضحك الشوق البعذب والمشاعر المحل ات سبافه يا لهلك عربا رحل رحل الجيد والمساير والعيون الكحل الم طر عيني مثلها في سواك يا زحل ولم طر عيني مثلها في سواك يا زحل. مشاهد مرا الباديه داخل وخارج الوطن الحبيب. دي كانت حلقة بين محمد ود البلولة والشيخ ود حسن والشيخ ود حسن محمد ود البلولة حتى نلتقي في حلقة أخرى من حلقات مراء البادية. نستودعكم الذي لا تضيع ودائعه. إليكم تحياتنا وتحيات الطاقم العامل بمراء البادية حتى نلتقي في حلقة أخرى. ودعناكم الله ورسوله. تاني زيت عزات نفس القعدة أنا سي ما زحف عندنا عندنا ما عليك لك التحية والتقدير أخونا الشيخ حسن. تحياته ومحبات وتقدير محمد ود البلولة مشاهد ومتابع أمراء البادية داخل وخارج الوطن الحبيب. لكم تحياتنا وشواقنا ومحبتنا حتى نلتقيكم في حلقة من حلقات أمراء البادية. دمتم في أمان الله وحفظه. Ha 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 ha